Bonjour à toutes et à tous, mes amis chez Cuisine Malie. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, mes amis, je vous propose une recette tunisienne traditionnelle, une recette qu'on le prépare tous les jours. On le prépare lorsqu'on est avec des amis et la famille. On le prépare lorsqu'il y a un mariage, un buffet dînatoire. Elle est magnifique. C'est un tagine tunisien. مرحبا بكم صحابي وحبيبي في كوجينة مالية. اليوم مش نحضروا طاجين تونسي، طاجين حضروه في سير ليم، حضروه كي يبدأ عنا الأصحاب والأحباب موجودين، نحضروه كي يبدأ فما فرح، نحضروه كي يبدأ فما بيفي ديناتواغ، علاش لا روسيت خفيفة وتحفونا برشا ومزيانة زادة كيف كيف. المكونات شنو يلزمني يا سيدي؟ يلزمني البيض ويلزمني فرماج رابي، عنا التخميرة لوفير شيميك خميرة كاتو. وزيت مائدة واللفاح راه وما يجيش لفاح اللي يجي عنا الفلفل الأكحل والكركم سكين جبير ملح وعنا شوية مسكاد وعنا القرفة ما تكثروش من القرفة فما الناس ما تحبش القرفة والبيض مسلوق وعنا كعبتين ياغورت ناتشو اللحم اخترت اليوم مش نحضر بالدجاج خذيت السكالوب وعنا البطاطا ومعدنوس وبصل هذايا مكان Les ingrédients pour notre recette, mes amis, il me faut des œufs, fromage râpé, des œufs durs, yaourt nature, blanc de poulet ou escalope, pommes de terre, persil et l'oignon. Les épices, alors il me faut curcuma, poivre noir, de l'ail, gingembre, j'espère que j'oublie rien. Et pincée de muscade, pincée de cannelle. Il ne faut pas mettre beaucoup de cannelle, il y a des gens qui n'aiment pas l'odeur. Et de colorant, mais ce n'est pas une obligation. Là, mes amis, je prends le blanc de poulet, on va le mixer. Je mixe aussi l'oignon et le persil. Je prends un morceau de dijej, je prends le bsal, وعندي شابلور زاد نرحيها زاد كيف كيف شابلور الريتيت راهي عندي موجوده كيفاش حضرت الشابلور معناها وفي القناه نتاعي موجوده من الاول حتى الاخر تنجم تشوفوها انا كيما شفتوا هاني كرحيت وحضرت كسر من بحذايا ومش نرحي البصل ماذا بكم ترحوه البصل انا هو في العاده نقصه ونبقوا ندبلوا فيه ياسر يعني نعرشوه طرو انا نرحو كل مع بعضه وباش نربحوا الوقت ويجيكم التاجين راهو مزيان معناتها فوالا مي زامي اون فوا كي سي ميكسي جو ميلانج جاجوت في الفيجيتال دو بريفيرونس في الفيجيتال parce qu'il y a beaucoup de fromage râpé alors on met pas d'olive mais انا حطيت زيت مائده ما حطيتش زيت زيتون العاده والعوايد ديما طيب زيت زيتون لهنا وقت تبدا ماكله قويه الحقيقه نفضل نحضر بزيت المائده حتى هو مزيان زاد علاش لا خاطر فما فرماج معنا ياسر ما يجينا قويه التاجين نتاعنا وما يساعدناش ناخذ المعدنوس ونرحيه زاد كيف كيف Voilà, je mixe le persil aussi. D'habitude, on le coupe et on perd beaucoup de temps. Là, je mixe tout et c'est pareil. Là, j'ai mis le persil à la nourriture et on l'a arraché avec des bêtises. Et le hamad, j'ai mis le persil à la nourriture. Donc, alors, on l'a arraché avec des bêtises. On l'a arraché avec des bêtises. On l'a arraché avec des Voilà, mes amis, là, je prépare ma chapelure. J'ai pris des morceaux de pain, je les mets au four. Et là, je prépare ma chapelure maison. Si vous voulez voir la recette, elle est sur ma chaîne. Vous pouvez voir comment je prépare la chapelure. Il y a deux façons de préparer la chapelure. عنا كيفاش نحضروا الشابلور راهي موجوده في القناه ديالي اللي كان تحب تشوفوها وانا لهنا خديت الخبز شاي حطو سابلوفون وحطيته في الفور ونحضروا بالطريقه هذيك بيبيزا نضيف عفايف في حاجتي باش نجبد سوا باش نرحيه ولا باش نحضروا على السلطه انا الخبز كيف الكيكه ما نرميش ونحضروا بالطريقه هذيك بيبيزا ونحطوا على سلطه اي سلطه موجوده نحط عليها هذيك مرصوه الخبز حطيتهم في الفور وشيخين مزيان ياسر هنا حطيت كاس ماء في العاده والعويد نقلوا البطاطا تعرفوا الطاجين التونسي يلزمنا نقلوا البطاطا سواء فرح ولا مش فرح مي
لهنا الضيف نتاعي ما ياكلوش المقلي الحقيقه وما يحبوش الزيوت، دونك لو خذيت بخاطرهم اللي هما ضيف خذيت بخاطرهم طيب لهم كيما يحبوا هما. والحقيقه فكره صحيه معناها في سير الايام ماذا بكم تتبعدوا على قضيه. D'habitude, mes amis, mes pommes de terre, on le passe à la friture lorsqu'on prépare cette recette. Là, mes invités, ils ne mangent pas de la friture, ils ne veulent pas de la friture. Donc, alors, je le prépare de cette façon et j'ai trouvé que c'est très bien. Pourquoi pas? Qui est de faire hara, on mange toujours, j'aime la patate, on fait pour le djej. ونفرو خاصة نفرو الدجاج في بقعة البطاطا ونعملوها خفيف. هذه ما بين أصحاب وحباب وعائلة معناها تاجينة عائلة معناها تحفون برشا نحطوا فيها بطاطا باش يقنعوا ويبدا يكفينا زي كيف كيف. كي يبدا فرح ما نحطوش البطاطا، هذه معروفة معناتها التاجين التونسي الصحيح معناها ما نحطوش فيه بطاطا حتى ولو حطينا نحطوا بطاطا قلة وتكون مقلية وبرسك ما تتشافش في الطاجين. أنا قصيت البيض نتاعي لا جوب سوفيور لا جيمي ان فير دو اي لا او ميليو دو كويسون جاجوت انكور ان بتي بو اي جو سيرفي مي بوم دو تير ارتوبيكم البطاطا بتاعتكم يسرقوا عليها تكونش يبسة وما تكونش طريقة. Voilà, il faut surveiller les pommes de terre bien comme il faut parce qu'il ne faut pas le faire trop ni pas cuit. حضرت البيض نتاعكم كديما حضر الطاجين ولا أي حاجة من البيض اللي بتوع ولا حاجة تحط لكم قريبة بالكعبة وتفحصوا البيض نتاعكم باش ما تعملوش كيف ما واحدة مش بيا تبدو عافية. باش ما تحصلوش البيض اللي في الترموه ولا الخليط كامل في الترموه على خاطر فما وحدة لا يفو ميلونجي دي لي كونتمون يفو با ترو ترو ميلونجي لورسكون لو في كوير دو سيت فاسون لو بوم دو تيغ. البطاطا نتاعكم راكم شفتوني كيفاش نحرك معناها بشوي بشوي ما نسالش حتى لسقط شويه الطنجره بتاعتكم بعد طنجره البغسل ما فما حتى مشكله. وهنا نحط الشابلير حاضر معناها نتاع الدار ما فيه لا نبقوا نشرب ولا حد شي راهو كل شيء نجمو نحضروه في الدار سوى عن الوقت وما عندناش ديما نقول وقت الخبز نحطوه في بقيعه نظيفه وماذا بكم في ما تكونش في ساشي باش ما يفسدش ونخلوه وحتى كي نقول وقت نشعل الفور ونقصوا مرسويات بيدينا من غير ما نقصوا ولا سكينة حتى شيء ونحطوه بطريقة ذيكة ونقدمه على السلطة ونقدمه مرحي نحضروا به الكعاب نحضروا به الطاجين نحضروا به ألف حاجة نخدموا به حتى الجاتو الخبز الشيح. ما ترموش يا وليدي الخبز الشيح ما ترموش وتنجموا تحوه الكراع وملوه جديد وتعملوا له تعملوا كيبة جاتو ويجيكم مزيان مزيان مع الفيكيا ويجيكم مزيان مزيان. لا جو ميلانج جميل اي صوص جربي والصوص بالبطاطا كما شفتوا بشوية الحار بشوية وزيد عادة كبيرة خليط لاخر وخليط الخميرة جاجو تلاقي فيه الخميرة باش جاتو الطاجين تاعكم يجيكم خفيف وما يجيكمش رزين بصفتو احنا حاطين فيه البطاطا هذيك علاش باش يجي خفيف كيش راهو يجيكم رزين هذيك علاش نحطو je prépare pour 20 personnes mais largement نشفو نحطو في البصل ما نبقاش نتعب روحي برشا وطابلي كويسون الحقيقة حاجة تجي نظيفة خفيفة امبيكابل وحتى في التتيب معناها الطاجين ولا الجاتو نتاعكم يجيكم مرتوب ومزيان هاك تشوفهم ديجا هو ني شهي
هنا قصيت البيض مرسويت ولادي ترانش باش نزينو بهم لا اكثر ولا اقل، راهو ماهوش حاجه يعني ضروري. الاسانسيال انا خلطت في الخليط نتاعي البيض مخصوص مرسويت وذوك ما خليتهم باش نزين بهم لا اكثر ولا اقل. هنا ديما انا كنحضر الطاجين نعمل بلاتو للضيف نتاع الغفله، هذوك اللي يجوا على غفله ولا مش يحبوا الضيف يحبوا يهزوا معاهم نتاعي نعطيهم يهزوا معاهم. ديما البلاتو هذيك ولا معناها نعمل ديما بالزيد، مش خلط نتاع 20 خلط نتاع 30 حقيقه ديما وتنزل البركه وكل شيء يكفينا وكل واحد معناتها يتصرف كيف يحب. ما انا ديما الحقيقه ما نحطيبش بالضبط. Là, je prépare mon plateau, mon troisième plateau plutôt. Voilà, je l'étale avec la farine. J'allume mon four à 180, j'allume le four à la meilleure degré, comme je l'ai dit. Et je vais retourner le plateau roulé, qui n'a plus rien. Il faut servir votre plateau, vous avez. Faut faire attention lorsque on cuisine et en même temps on est plateau dans le four, il faut servir de près. À trop de bruit quand il m'a la tâche inter comme l'eau l'aîné, puis je mets à la camche avec une autre à la cuisine, un peu de la couche ou un ensou. Tout de bien à la tâche inter, la tâche inter, la tâche inter, la tâche inter, on خلوه يبرد في عقل عقله. هنا مش نقص لكم منه باش نوريكم، اما انتم تخلوه سويعه سويعتين يبرد في عقل عقله ومن بعد تقصوه مرسومات ولا كيما تحبوا انتم. يشعر معناتها راك تشوفوا مزيان الاخر. فوالا نسميكم طيب الطاجين الي بخي افيك سو طاجين. اون بو بريباري دو لا سوب، اون اجوتي اون سالاد، c'est parfait, surtout la période de Ramadan, on le prépare souvent. Et si nos recettes aussi, on peut le garder au frigidaire pour 4-5 jours, ça ne bouge pas. On peut le congeler lorsqu'une fois qu'il est préparé. Il est parfait. Tajine interne, mesienne. Je vais vous présenter في رمضان الحقيقة مع الشربة ما نحكيلكمش من برشا. وتوانسة الأغلبية حضروها الأغلبية في رمضان محسوب نهار بعد نهار، معناها فما طاجين ولا كالبريك حضروها ياخذ فيه البيض والحمل باش يقنع وباش يتعشى بالبدا وتشق الفطر. هكا تشوفو معناها مزيان. نزيدو سلطة خضرا خاصة سلطة مشوية وشكل الفطور. كي يوضل لكم طاجين ما عادش قلقتو وكليتو نهارين ثلاثة وكذا، اللي يفضل زاد كيف كيف نجمو نزيدو عليه درب نزيدو ولا حاجة ونرسو دجاجة فوقو ونعملو كذا بالبريك ولا سباكر ونجمو مزيان وما نطلعوش الماكلة ما تهمش من حاجة نجمو تتحيدو وتعملو بها رسالة أخرى. إن شاء الله عجبتكم الطريقة وإن شاء الله تزربوها في ديالكم. ما تنسيوش تبارطاجو الفيديو للأصحاب والأحباب، تحطو شير، تخلو لي كومنتار اسكو تخلو لي كومنتار اسكو جربتو الرسيب ما جربتوش، عجبتكم ما عجبتكمش، حاسيبو تعطوني رايكم. وابوني راهي كراتوني وما تخسو حتى شيء، بالعكس تشجعونا باش نزيدو أحسن. نبقى لي كنقولكم تبقاو على خير وشهية طيبة وفي أمان الله وبسلامة. Voilà mes amis, notre recette est à la fin. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner, à partager la vidéo avec vos amis. Likez, laissez des commentaires. Vous me dites est-ce que vous avez essayé la recette ou non.
Je vous souhaite une bonne soirée et à bientôt.